السلام عليكم ورحمة الله. حبيت نوريكم اليوم تريتمون يعني نتاع مرض البرونشيت مثلا، وتريتمون الاخرى مثلا نتاع الكلاوي. نتاع الكلاوي تمشي لتنظيف كل شيء، تنظيف القولون، تنظيف الدم، تنظيف الكلاوي، توسع حتى في حجم الكلاوي. والتريتمون الاخرى نتاع برونشيت وتنظيف الجهاز التنفسي. متاع البرونشيت وتنظيف الجهاز التنفسي وتقوية المناعة مثلا، عسل النحلة يكون بيور وقارص، وكان حبيته شوية زيت زيتونة حسب الرغبة، فما ناس ما تجمش زيت زيتونة. وبالنسبة للتريتمون الاخرى متاع الكلاوي، الصمغ كما تشوفوه، هذايا هو الصمغ، يشبه اللبان لكنه صمغ. هذا كي ترماه في الماء يتحل. وهذايا اللبان المر، فكر اللبان مر، سهلة العملية. ناخدو شوية، نبداو بهذايا، ناخدو شوية لبان مر وشوية نقص مثلا هكا تقريب كيف كيف. ماذا بينا نغسلوهم باش ما الله اعلم، خاطر يتباع مش مسكر والله اعلم اش فيه، ديما ماذا بينا نغسلو. نغسلوه ونخليوه مثلا هنا، يعني بعد سويعات يبدا يتحل اللبان ويتحل الصمغ، وتبدا تشرب كل يوم مرتين ثلاثة، وخاصة مع الخوا في الصباح. هذا هو اللبان والصمغ. إذا بعدين الكل يتحل نوعا ما يولي الماء لونه أبيض. تو نمشيو لهنا تريتمون هذيا متاع القارص والعسل. صراحة العسل يعني ماذا بينا وكان ما يتنحاش من الدار، يتاكل بطريقة أو بأخرى. يبدا عسل يعني بير ماذا بينا. نلحق جبته من المدينة العتيقة، جيبولي خويا من المدينة العتيقة. والقارص هذيك هو الفيتامين سي، وخاصة للشتاء هو ضروري للبدن، وما يغيبش على الطاولة متاعنا التونسية يعني، وعلى الطاولة في العموم، الطاولة الغذائية ما يلزمش يغيب عليها القارص. وزيت الزيتونة كما تعرفوا هيك أساس المائدة التونسية. هنا نعملوا التريتمون تاع القارص والزيت والعسل. نعصروا شوية قارص، صبوا معها شوية عسل، أنا بالنسبة لي نحب زيادة عسل، لأنه حاشتنا بتقوية المناعة وقت نمرضوا بالقريب مثلا. وبعد يتحل بطبيعته. نصبوا له شوية زيت زيتونة حسب الرغبة، قلنا الزيت. يتخلط بكله مع بعضه، وتشرب يعني كل ساعتين لتقوية المناعة. أيام القريب تشرب كل ساعتين حتى تبرأ، كل ساعتين تعمل مغرفتين
مغرفتين ماكلة ولا قهوة حسب الرغبة، حسب اللي تقدر عليه، مش مشكل. إذا هو سهل كما قلنا نرجعوا للمداواة بالحوايج الطبيعية اللي عطاه لنا ربي. وعليش لا، لأنه الدواء فعلا مرضنا ما يمنعش أنه نعملوا الدواء. مثلا أنا تو مرضت بالبرونشيت، نستعمل في الدواء ونستعمل في هالحوايج. سمعتها في الانترنت في الفيديوهات، حاجة باهية ياسر. وما ننساوش يعني وين مثلا نشربوا شوية الماء هذيا باللبان والسماغ، ما فيها باس كي نقراو آيات الشفاء باش ربي يبارك لنا إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء، على القرآن. وننزل من القرآن ما هو هدى وشفاء للمؤمنين، فيه آيات للناس. يا سامحني، آيات الشفاء كلهم مذكورة في الانترنت، نجموا نشوفوهم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء، بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقني فهو يهديني، والذي يطعمني ويسقيني. نعم. مش حافظتهم بالكدا حاليا، في بعض الأحيان كون حافظتهم، في بعض الأحيان لا. على كل، آيات الشفاء ضرورية نقولوها وقت ناكلوا حاجة طبيعية باش ربي يبارك لنا، وما يمنعش أنه ناخذ الدواء في نفس الوقت. كما قلنا سهل، اللبان والسمغ، العسل، السيترون، زيت زيتونة، وآية الشفاء، والدعاء، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. والحمد لله يا ربي. هذا هو حبيت نفيدكم به، لأني استعملته تو عندي هذا اليوم الرابع يوم. بصراحة حسيت بفايدة هكا شوية، رغم اني نستعمل في الدواء الاخر الانتيبيوتيك ودواء البرونشيت الانتيبيوتيك ودواء البرودة مثلا الاكتيفاد والكل، ومع هيك نستعمل في هذا لتقوية المناعة. وان شاء الله ربي يبارك لنا ويشفينا ويشفيكم. وادعيوا لي اختكم وداد اللجمي، وادعيوا لامي بالشفاء، وادعيوا لابي بالرحمة، وانا ندعي لكم بالمثل. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.